بسم الله الرحمن الرحيم. الجارة درس اللغة ولا دار تعسر سبكار تعسر حسالي أنا المتحضرين نجم أقوى يارا تعرى أقوى اسم شروط أقوى نعون الشروط ألف لام زبا حرف التعريب بالعربي زبا الإنجليزي أماني definite article بلي هو زيبا إنجليزي أماني دي أسريب الزغات hiba lekende hiba no lekende mfoli walayi to najamun ogwatara a star ko tarjuma goli english an najmu wali tarawa de star to arun illari rajulun ogwa manus ar-rajulun manus go dikun ogwara takura ad-diku hatakura wa talibun ogwa student الطالب طالب علم جل الطالب لما الشباب طالب الممتو يلي في صوتك يعني غريب الطمن يعني غريب النجم بعيد تروى دوري الرجل واقف مع نجوى تيات السكر حلب سنغ ميدا الطالب مريض طالب علم بيارما الديك جميل راتكروا شندر الدفتر جديد exercise book نويا التاجر غني سيبوار فما شودري غرو يوا شود الجوا كوانغ الدكان مفتوح دوانغان كلا الولد فقير فوا غريب التفاح لذيذ سقلوا مازا الطبيب طويل دكتور لامبا والمدرس قصير أستاذ بيتا تمارين exercise of call تمرين لواحد singular يبقى plural جماعة تمارين اقرأ واكتب فرع لك مع ضبط أواخر الكلمات نسوت زي وات بندي واتي نضع سوت الزبا زير فينش إعراب ديور ماني और फेंसाबो और एक फेंसाबो किया इन टिगुरियोरे निसर हिनरे फरो अल्लेको अलबाबु यमने अलबाबुन उमिनाने फरिबि केला शुरू ताइला वशदल अलबाबु درجان التاجر النجم القمر الديك الماء السرير البيت المسجد الرجل السكر الورق واتين المعنى راغب بالبلدي طالما علينا فدي دولمبر امرئ فراغ فيما يلي نزطوا يدي هل دغون ربرايدا بوضع كلمة مناسبة أبوا suitable واتري ديوري راكيوري نكي لما غني دي على الله تكيد عليه الطالب غني أتبع التاجر غني زي هنا suitable معني suitable رولي أيه دولمبر منا حلو دي ميدا كي ميدا ده السكر حلو سنغ ميدا مريض الطالب مريض طالب علم بيارما لذيذ ماذا إبا من التفاح لذيذ يقوى سبلوا ماذا طويل الرجل طويل أتبع الولد طويل إبا من الولد قصير أتبع الطالب قصير الذي فريم تلمبر من أدي يختار اختيار غرا كلمة وقواتر اختيار غرا من القائمة با قائمة من الليست بار ليست من أسيدي انتو وات اختيار غرا choose غرا باسيلا تناسب الكلمة التي في القائمة ألف حمزة حمزة ليست من أسيدي واتي بلوي انتو بار ليست من أسيدي ميلي دهن الله وكلمة باسلة يعني بالي ستوغن الله كلمة باسلة زي كلمة وزي وارد حمزة ليست أما أسدي كلمة ريولي ماش أو suitable أو هاري لغو كلمة باسلة الطالب علم كحري بارا الطالب لك حري الطالب مريض الطالب علم بياري من بالي بارا حري الدكان بردان كي دوانجنكي مفتوح كل الحريم التفاح لذيذ الماء حار
الحجر ثقيل. القلم مكسور. الكلمات الجديدة هي كلمات قلوارقل. علو ميدا. مريض بارما. الدكان دوان. غني بانغا. طويل لمبا. فقير غريب. قصير بكتا. التفاح سبنا.